انا اللي زبطت انعام واليسا وهيفا Hi، كيفك؟ شو الاخبار؟ ليش تاخرتي كل هالقد؟ Sorry sorry، كثير كان عجقة على الطريق. ولا يهمك، الله يعطيك العافية. الله يعافيك. اكيد بده ينعجق الطريق، ما طالعة حلوة لابن خالتك. ليكي انا صار لازم امشي، انطريني ها، ايه؟ ما بتاخر. الله يوفقك، لا تأخر علي. لا لا لا. لا. يلا. تتأخر ها. Okay bye. Bye. يتو يت. مرحبا يا انسة. أهلين. عفوا، يعني انت قاعدة قدام صالون رجالي ناطرة حدا؟ بصراحة ايه، ناطرة المسيو أبو شيركو، قال لي استناكم. اه شيركو، عم ليكون هذا ناوي بالصالون نسواني وما له فضل. عفوا، تحكي معي؟ لا لا، غنى عنك، بس يعني عم بقول بما انك انت يعني هيك قاعدة هون وناطرة، يعني ليش ما بنكسبك جوا نحن وبعمل لك موديل شعر هيك يعني على كيفك يعني. أنت؟ انا ليش مو معبي عيني؟ انغام بتعرفيها؟ ايه. بايدي هدول مليس لها. شو كان اسمها؟ نانسي، نانسي بتعرفيها؟ بايدي انا هدول راسم لها الايلاينر هاد. شو كانت الثانية؟ هيفا وهبي، هيفا هيفا. ذكريات انا وهيفا، شو بدي عد لعد لهم انا وهيفا. باتيكور، مانيكور، مكياج، سشوار، قلمينون. قصدي يعني انه انا بظبط لك كل هاي الامور. شو رايك فوت لجوا على الصالون زبط لك موديل شعر بعمرك ما تنسي؟ أنا برأيي بلا. اسمعي من هالدقان وحياتك، شغله نظيفة وخفيفة ورح ترجعي لعندي. طيب يلا. يا رب، يلا تفضلي، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. هلا هو صار له فترة ابو شيركو عم يلمح انه بده يفتح قسم نسواني، بس ما خبرني انه اليوم، يعني شكله حابب يعمل لي اياها مفاجأة. بتعرف شو؟ أنا برأيي استنى أبو شيركو، هيك برأيي، حس الوضع مو تمام. لا يا انسة، شو الوضع مو تمام؟ قلت لك انا اللي زبطت انعام واليسا وهيفا يعني خلص رح اعطيكي قصة مدللة، هلا رح حنجر لك دقنك حنجرة بعمرك ما تنسيها. دقني؟ لك عم نمزح يا انسة، شو بك هيك؟ انا هيك بحب خفف دم مع الزبونات. طيب أنا بالعادة تسريحتي carré مشفر، يعني قص لي carré وشفر لي إياها، واعمل لي هيك غرة، يعني لا خفيفة ولا سميكة. Carré مشفر عند فريد ما في شيء مشفر مدام، كله بيجي مع تردد. وحياة عيونك لأقص لك اياها قصة إيه ما تنسيها بعمرك كلها. شايفة الشعلان؟ لخليها تمشي كلها وراكي. شايفة الحمراء؟ لخليها تمشي كلها وراكي. لك شايفة ابو رمانة؟ لخليها تنطبل طبل بالمشفر اللي رح اعمل لك اياه. انت بس قولي يا رب. ها؟ يا رب. وين راحت هاي؟ معقول راحت تتمشى؟ لك لا، شو تتمشى؟ ما عم تستناني. ايه محلولة ها؟ سكر؟ معقول تكون راحت لعنده؟ إيه ما بتعرف تروح لعنده، ما أنا رحت أحجز لها. إيه العمى، إيه وين راحت هاي؟ يا عيني يا عيني يا عيني، ها هلا صار فيك تفتحي. لا تقولي لي شي بيفلش، موديل بيفلش. الله لا يوفق، ولك ان شاء الله بتنفلش. ولك شو عم تعمل بنت خالتي؟ نحن هون عندك على الكرسي. بدل ما تقلي الله يعطيك العافية، اهتميت فيها وزبطتها وقصيت لها. إيه الله لا يعطيك العافية، ولك اليوم طول النهار امها عم توصيني فيها، ولك اليوم عرسها، ولك حجزت لها عند اهم صالون بالبلد، عند السيد ميشو. عند السيد ميشو؟ شبك عم تشد على حالك هيك معلم؟ مين هاد ميشو قدامي انا؟ شوف هالقصة ما احلاها، طالعة عريس، قصدي طالعة عروس. طالعة عروس؟ قلت لي نانسي وهيفا وروبي؟ لا اذا سمحتي، انا روبي ما جبت سيرتها لانه ما بتعامل انا وياها. الله يخليكي لا تنزعي لي سمعتي يا انسه. ايوه قلت لي سمعتك. تفضلي بنت خالتي. هات ابن خالتي. انا ما رح انزع لك سمعتك هلا، رح انزع لك فقرات العمود الفقري تبعه. ايه الله يعينك. ايه بطل بلاك للعيلة.